حياك يا جزل القصيد السامي، ذي موقف يستدعي الالهام. تعب على الفكرة وصيب المعنى، ومن فوقها واسمي وبصم بهامي. السوقها هرد والشمخ اللي يزعل الخصامي. بيته مبارك والفرح في عزه، وجهه له في حدود الشام. النخوين يحتمي مقافه، ويجملك في لازمك لقامي. جعل يسلم راسه خذ من الشايب نباه الحامي، خذ من جدوده مواقف فزعه، من لبته حون الديرك الضامي. تاريخهم من عدبك عذراء، نقالة البيرق دار المنظامي. فخر وهبه اهل المدايح والمقام السامي، ونقول يا مرحبا بضيوفنا الاكرام. ترحيبة فيها القدر والشيمه، ما له براق وطير حامي. ارخ السلام ودلة البرية، والعود الازرق ذعذع الانسامي. في محفل كل بلج يرحب، وترحب اللحظات والايام. حياك يا جزل القصيد السامي، في موقف يستدعي الالهام. اتعب على الفكرة واصيب المعنى، ومن فوقها واسمي وبصم بهامي. السوقها هد والعلم الشمخ اللي يزعل الخصامي. بيته مبارك والفرح في عزه، وجهه له في حدود الشام. النخوين يحتمي مقافه، ويجملك في لازمك لقامي. جعل يسلم راسه خذ من الشايب نباه الحامي، خذ من جدوده مواقف فزعه، من لبته حون الديرك الضامي. تاريخهم من عدبك عذراء، نقالة البيرق دار المنظامي. فخر وهبه اهل المدايح والمقام السامي، ونقول يا مرحبا بضيوفنا الاكرام. ترحيبة فيها القدر والشيمه، ما له براق وطير حامي. ارخ السلام ودلة البرية، والعود الازرق ذعذع الانسامي. في محفل كل بلج يرحب، وترحب اللحظات والايام. حياك يا جزل القصيد السامي، في موقف يستدعي الالهام. تعب على الفكرة واصيب المعنى، ومن فوقها واسمي وبصم بهامي. السوقها هد والعلى الشمخ اللي يزعل الخصامي. بيته مبارك والفرح في عزه، وجهه له في حدود الشام. النخوين يحتمي مقافه، ويجملك في لازمك لقامي. جعل يسلم راسه خذ من الشايب نباه الحامي، خذ من جدوده مواقف فزعه، من لبته حون الديرك الضامي. تاريخهم من عدبك عذراء، نقالة البيرق دار المنظامي. فخر وهبه اهل المدايح والمقام السامي، ونقول يا مرحبا بضيوفنا الاكرام. ترحيبة فيها القدر والشيمه، ما له براق وطير حامي. ارخ السلام ودلة البرية، والعود الازرق ذعذع الانسامي. في محفل كل بلج يرحب، وترحب اللحظات والايام. سبحان من تحيا الهاشم قلوبه، بيض النوايا في رجاه وخوفه. ما تنحصر ولا تعد افضاله، ما تنحصر ولا تعد افضاله. يا الله ثبتني وسدد قولي، لكثنا وارباب الحكم من حولي. الصف الاول ما خلقنا اللاله، الصف الاول ما خلقنا اللاله. ارحبوا ارحبوا رحب وكفه طايل، ينحر من البن قبل ذبح الحايل. يا مرحبا والعود توه توه، قطعنا نجو مثل النوه. يا حي من كسب الجمايل فاله، يا حي من كسب الجمايل فاله. الشيم ما خيبوا هبواتنا، بيرتكل الحبل منهم شاله، بيرتكل الحبل منهم شاله. فيقول خصم للفرايد خاصم، يدرى الرفيق ويلطم العياله، يدرى الرفيق ويلطم العياله. من صلب فكاك الرقاب عروقه، عاد العز. مشلوبه، ثناها للحجة توجه صوبه، معرب من صوب بيه وخاله، معرب من صوب بيه وخاله. فرسان يام العصبة هي قتاله، فرسان يام العصبة هي قتاله. او نعم او نعم مقدم هذا الوادي العاوي حربيه، هم ذروة الوادي وحصن ابطاله، هم ذروة الوادي وحصن ابطاله. سبحان من تحيا لها شيء مقلوبة، بيض النوايا في رجاه وخوفه، ما تنحصر ولا تعد افضاله، ما تنحصر ولا تعد افضاله. يا الله ثبتني وسدد قولي، لكثر ورباب الحكم من حولي، الصف الاول ما خلقنا اللاله، الصف الاول ما خلقنا اللاله. ارحبوا ارحبوا يرحب وكفه طايل، ينحر من البن قبل ذبح الحايل. يا مرحبا والعود توه توه، قطعنا نجا مثل النوه، يا حي من كسب الجمايل فاله، يا حي من كسب الجمايل فاله. الشيام ما خيبوا هقواتنا، بيرتكي الحبل منهم شاله، بيرتكي الحبل منهم شاله. فيقول خصم للفرايد خاصم، يدرر فيك ويلطم العياله، يدرر فيك ويلطم العياله. من صلب فكك الرقاب عروقه، عاد العزم للجميل تسوقه، زمن المجد رايته تبرله، زمن المجد رايته تبرله. ترفع لها البيضة على المشلوبة، ثناها للحجة توجه صوبه. مرحبا في حفل ربعي مدلة الغريب، مرحبا والضيف يقلط على فرخ السنم، مرحبا ترحيب التواه فيه ويساق الطيب، من كبر قدر المعازيم الضيوف انحشم، ومرحبا في حفل ربعي مدلة الغريب، مرحبا والضيف يقلط على فرخ السنم، ومرحبا ترحيب التواه فيه ويساق. الاعتذار، ياخذ الاول بصدق المساري والعزوم، ياخذ الاول بصدق المساري والعزوم. ارحبوا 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 لاوله ترحيب شام البدوها والحضر، قبل ضيفنا حي الله الناس القرب، قبل ضيفنا حي الله الناس القرب. مرحبا ترحيبا يا قبا هلا في عمر، مرحبا في مرحبا عند دورة النجوم، مرحبا في مرحبا عند دورة النجوم. اول حرب ويا اهل الوفا لا بيت القوم الكبار، كل نشميله وقف وقفته تجل الهموم، كل نشميله وقف وقفته تجل الهموم. السلام عليكم. السلام عليكم. والفا مبروك الفرح يمن صلحتها عادتنا والغيام، يمن صلحتها عادتنا والغيام. وبالتهاني قد رفينا على درب المسار، حق واجب ما نفعل تخاوي وابن عمر، حق واجب ما نفعل تخاوي وابن عمر. الفرقه والدفا يوم الفرحه والزهر، للخوي عسى عمره يدار. ونطلب الله يسعدك ليل ونهار، ما تشوف الضيقه. الله يبقيك. سلامة الله فيك، كيف انت يا عم؟ الله يعافيكم، انتم مأجورين. السلامة، وش الحال؟ الله يبارك فيكم ويطول عمركم. الله يعافيكم، وش حالكم؟ الله يعافيك. مسند في يوم قفانه تشار، والسعاب والقزوة في قيد الانتظار، هتها لا انت وارقع على راس الرجال، هتها لا انت وارقع على راس الرجال. وحاج سيد الامان همته يقدح شرار، جاب جزرات المعاني وجزرات العلام، جاب جزرات المعاني وجزرات العلام. او لا بدا في لازمه ما يجي منها اعتذار، ياخذ الاول بصدق المساري والعزوم، ياخذ الاول بصدق المساري والعزوم. ارحبوا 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 لاوله ترحيب شام البدوها والحضر، قبل ضيفنا حي الله الناس القرب، قبل ضيفنا حي الله الناس القرب. مرحبا ترحيبا يا قبا هلا في عمر، مرحبا في مرحبا عند دورة النجوم، مرحبا في مرحبا عند دورة النجوم. اول حرب ويا اهل الوفا لا بيت القوم الكبار، كل نشميله وقف وقفته تجل الهموم، كل نشميله وقف وقفته تجل الهموم. اول فمبروك الفرح نعتبر، بمن صلحتها عادتنا والغيام، بمن صلحتها عادتنا والغيام. وبالتهاني قد رفينا على درب المسار، حق واجب ما نفعل تخوي وابن عمر، حق واجب ما نفعل تخوي وابن عمر. الفرقه والدفا يوم الفرحه والزهر، للخوي عسى عمره يدور. ونطلب الله يسعدك ما تشوف الضيقه يا مسند في اي يوم. احزب النهر يا خجل لا ضاقت نكربه، عادته ما يعرف الا احتزم برقى سنود، عادته ما يعرف الا احتزم برقى سنود. قريحة شاعر الرز في الشعر اطلبه، ضمن الاسماء الثقيله مسجل له وجود، شاعر يتعب على الشعر لا جاء يكتبه، كل بيت كانه يقول للثاني ركود. في حضوره يشعل النار وسط الملعبة، البيوت الصمخ له في كبريت وجود، كون ربعي محتمي والحمايا واجبة، كل راس ما تحمى عسى ينهش هدود. عايش الراسي والافكار فيه تكلبه، والهجوم سلي بصدري مصادر وورود، تزدحم طابورها ما لها وصف وشبه، كون حجاج الحرم يوم ياتونه وفود. والله اني ضد. للصاحب وللخوي دهنتك موت. حط له مجلس يسر الرفيق ورتبه، بابه مشرع للاجواد من صبي وعود. دلت الرسلان ليل ونهار مذهبه، والشحم والطيب فلا المطالق الفهود. ماله اللي تدفعه الكرم ما يحسبه، يا عسى يفتح من ياكل زورق النقود. احسب انه يا خجل لا ضاقت لك روبه، عادته ما يعرف الا احتزم ورقة سنود. عادته ما يعرف الا احتزم ورقة سنود. الردع من المانع عذرنا عليها. مرحبا في محافلنا، باسم عودين يجملنا، باسم ربع كبار القوم كل قرن يمثلنا. خلوفة منكم ومنا، والفخر هجرس وغنى، ما يبي الا قوي عزوم صامل عني وعنا. ارحبوا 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 يا اهل الشيمه، يا ضيوف لهم قيمه، والخوي والرفيق يدوم ما نضيع ملازمه. الوغايا ما عديت الرجوم، يا الضيوف اللي لهم عندنا قدر ومقام، يا الضيوف اللي لهم عندنا قدر ومقام. كل حر لا نفانا بقدر ومخدم، انت ليلة ما نفكر لا والدنيا حطم. في زواجك يا كحل انا يا نسل القرب، يا سليل الشايب اللي يسوم ولا يسام، وفي رضاعناك يا محزمين اهل العزام، ما نفكر في المساري ولا شوف الظلام. وجمل الله حالكم وانزلك روس الرجوم، حال ميرد الصتايم مزودت العسام. الله يبقيكم. سلام طاب الله فيك، كيف انت يا خال؟ سلام طاب فيك، كيف انت يا خال؟ ماجورين. الله يبني بيته. وش علومكم جانت؟ اعذاركم سدنا لحضرتكم ما بشم العلوم ولا منكم. سلامتكم بين ايديكم، ما جانا بشر بذنبي. حياكم، صلوا على النبي. اللهم صل على سيدنا. بارك عرس والله يبني بيته. نالها 2000 منا يا الحمد وخلطنا علي بن نصر بن رفيل ومانع بن زايد بن دغمه وفيها سلامتكم. تسلمون. رسول الله يحييكم ما جيتوه، مرحبا وقلتم. ما جيتوه. يا مرحبا عند السيوف الصقيلة، كل بلاجان يمناها مثل المخيلة، وهاللواب للطيب كف السنافي، وهاللواب للطيب كف السنافي. شيخ الكرم فعله جزيل وشافي، شيخ الكرم فعله جزيل وشافي، ربعه معاه صار بين وخافي، شواشة لا ناض برق تخيله، كل حموي يدعس على الظما حافي، كل حموي يدعس على الظما حافي. اعتزل مطرخ دمرك بخلاه، ورطوان العزة يقطع فيافي، مبروك يا اللي تنطحون الثقيلة، ولا الخفيفة للرجال الخفافي، افعولنا تضفي على كل ضافي، افعولنا تضفي على كل ضافي. على ظهر السفينة الأصيلة جينا. السلام عليكم. السلام عليكم. الله يبقيك. يلا حيهم. جاك والله. كيف انت يا رب؟ سلم طاب فيك، كيف انت يا عم؟ سلم طفيك ولا تقزون يا باقي. ماجورين. البيت مبارك. وش عندكم جان؟ عفاكم قصدي الله وياكم ما بشم العلوم. مرحبا. سلامتكم بين ايديكم، ما حد جانا بشر بذنبي. صلوا على النبي. اللهم صل على ابو صالح تزوج والله يبني بيته. العياله معونة الرمزية من العينات اللي تشوفون. لي كثير في ستايلها وني شوي بعذرنا عليها. سلامتكم. تسلمون. والشيبان يعتذرون منكم، وابي ومحمد في الرياض يعتذرون منكم. مرحبا والضيف يقلط في مكان ما يمله، مرحبا ترحب وفي عد من سمعه وقاله، والله انه مرحبا في سلمنا مثل الجبلة، ضيفنا ننطح عادة مقبل ونقول هذا البيوت اللي تجيني كل ما جت الأدلة، تنتهي باسم الرسول وتبتدي باسم الجلاله، يلا بقول على حله وقول في محله، فيه من حفظ الجميل وفيه من رد الجماله، لا سمع اللي يصير الضايقه قال الله الله، من حماسه ودماجه يلحق شماغه عقاله، اللي ضايقه قال الله الله، من حماسه ودماجه يلحق شماغه عقاله، كل رجل في حلم ومرجاله دم حزله، عادة الطيب يصخر للعرب وجهه وماله، دايما طيبة على حله وياتي قبل حله، كل ما تنفق يمينه ما دارت عنها شماله، ومن يريد المدح كله يحتزم للمدح كله، وما يخيب اللي عمامه ناشدين من خواله، وحليت انت ابن على السنة عساها خير حله، بارك الله في مساعيه وجعل الله يدله، يا عسى اللي يرتجيه ذوقنا بعصر عياله، في محل كل ما قصر الظلال طول ظله، والرجال تكون. الشكالة. العدو يبطي على غله ولا ينزح غله، والصدق يشوف ما يبري الخوى ويسر باله. المداوي لا عجز نلقى علاج كل عله، والموازين العدالة قبل تأتينا العدالة. كل سيف ننقله لا حل مجوبه نسله، ولا لحقنا في مواقفنا للأمور. وعد ما تبدي النجوم وعد ما تبدي الأهلة، يا صلاة الله على صفوة جميع الخلق واله. وعد ما تبدي النجوم وعد ما تبدي الأهلة، يا صلاة الله على صفوة جميع الخلق واله. مرحبا والضيف يقلط في مكان ما يمله، مرحبا ترحب وهي عد من سمعه وقاله. والقرامات خل ودله والشاحن يقلط عليه الضيف وتكرم سباله. والله انه مرحبا في سلمنا مثل الجبلة، وضيفنا ننطح عادة مقبل ونقول هلا. البيوت اللي تجيني كل ما جات الأدلة، تنتهي باسم الرسول وتبتدي باسم الجلاله. يالله بقول على حله وقول في محله، فيه من حفظ الجميل وفيه من رد الجماله. لا سمع اللي يصون الضايقه قال الله الله، من حماسه ودماجه يلحق شماغه عقاله. كل رجل في حلم ومرجاله دم ما حزله، عادة الطيب يصخر للعرب واجهه وماله. دايما طيبة على حله وياتي قبل حله، كل ما تفق يمينه ما دارت عنها شماله. ومن يريد المدح كله يحتزم للمدح كله، وما يخيب اللي عمامه ناشدين من خواله. وحليت انت تبنى على السنة عساها خير حله، بارك الله في مساعيه وجعل الله يدله. ويا عسى اللي يرتجيه يذوق نفع اصغر عياله، لما حل كل ما قصر الظلال طول ظله، والرجال تكون نمر بيتنا طار ومجاله. من بني عمي. عاد قريب يعني. بسم الله ابدا وابتدي بالله على بدع الكلام، الواحد اللي له سجادنا فوق عرش المعتلين، من بعد ربي مرحبا بضيوفنا على السلام، ترحيبة الاجل هوان الوظف القهوة الشلين، غنيت قاف البارحة واسراج بنوره في الظلام، شرايد ترد على الجماه موارد الدليل، قرايح ما تنتهي ظلال وفينا المقام، مضمونها في لبتي يا مستمع خذ ما يلي، مبروك بيتك يا نسل قوم كرام، انا اشهد لك فاللقى ربع ومحزن ممتلي، احق لك لا قلت ذولا درع جنبي واهلي، طبعي وانا من صلب ايامهم لابت يوم اللقى مثل الجبال الزحلي، يا مية ترقى على الكايد لما ثار الغسام، الله خلقنا في البشر نصره وعون المبتلي، حنا اهل الفعل المشرف من زبنا ما يضام، من عاد بقعة في المهد والحرب نار تصطلي، ربعي للطاله نهار الهوش في يوم الزحام، هرجل مثل صم الصفا من قول بن طالب علي، بسم الله ابدا وابتدي بالله على بدع الكلام، الواحد اللي له سجادنا فوق عرش معتلي، من بعد ربي مرحبا بضيوفنا على السلام، ترحيبة الاجل هوان الوظف القهوة الشلي، غنيت قاف البارحة واسراج بنوره في الظلام، شرايد ترد على الجماه موارد الدليل، قرايح ما تنتهي ظلال وفينا المقام، مضمونها في لبتي يا مستمع خذ ما يلي، مبروك بيتك يا نسل قوم كرام، انا اشهد لك فاللقى ربع ومحزن ممتلي، يحق لك لا قلت ذولا درع جنبي واهلي، ربعي وانا من صلب ايامهم لابت يوم اللقى مثل الجبال الزحلي، يا مية ترقى على الكايد لما ثار الغسام، الله خلقنا في البشر نصره وعون المبتلي، حنا اهل الفعل المشرف من زبنا ما يضام، من عاد بقعة في المهد والحرب نار تصطلي، ربعي للطاله نهار الهوش في يوم الزحام، هرجل مثل صم الصفا من قول بن طالب علي، مرحبا بضيوفنا ما فحبنه، مرحبا يا كل شغموم ونداوي، ثن فنجالك راعي الكيف ثنه، لقريب ما بعيدنا الخطاوي، باسم ربعي ذروة المجد وما غنه، هلا شده من قديم وهلا عنه، والجانب الدمث والبشت الحساوي، ابلنا ترعى الكفر عاد الهبنه، تحت هيبة واسمنا تلقى المناوي، دونهم بالعمر والله ما حنة، في لوازمهم ترى راسي فداوي، ويا سمي العود يلي فيك منه، يا حزام بيك مقطوب العراوي، ابتنى المبنى على مذهب وسنة، جعلها برك بيت يريف الجلاوي، من مواكيل الحرار اخترت منه، نسل عود ما يدور للملاوي، البانه تشهد على ما صار منه، راعي الابدع يثلث بالعزاوي، انهانا يوم للبرد خنه، من يمينه خيرة الغزي ذاوي، القرح العذب ما عنا وعنه، ما نوردها سوى العد الرهاوي، وابتنى المبنى على مذهب وسنة، جعلها ضرق بيت يا ريف الجلاوي، وابتنى المبنى على مذهب وسنة، جعلها ضرق بيت يا ريف الجلاوي. مرحبا. هلا هلا حي. الله يبقيك بيت مبارك. بيت مبارك. مبارك وبصالح. انا اللي اني عليك. مبارك مبارك وبصالح. يا سلامي عليك مرع الفضل بقلبين يشوق العين بالضوقه على قلبي اللي بنا يا خط بين التوبه والتعناله. يا سلامي عليك مرع الفضل بقلبين يشوق العين بالضوقه يا سلامي عليك مرعد وانطق من قلبين يشوق العين بالروقه على اللي بنا يا خط صرفين الذوق والتعناله. يا سلامي عليك مرعد وانطق من قلبين يشوق العين بالروقه على المزي اللي بنا يا خط صرفين الذوق والتعناله. السلام عليكم. الله يبقيكم. كيف انت يا الربع؟ سلم. طيب كيف انت؟ سلم طفيك ولا تقدون يا باقي مجري السلامة. مبارك يا حبيبي. وش عندكم زاد؟ عندنا سلامتكم قصدنا الله وياكم ما ردينا خبر. يا مرحبا بكم. وش علومكم؟ سلامتكم من يديكم ما انا بس من الوجيه. حياكم الله. صلوا على النبي. اللهم صل على وسلم. بارك عرس واجعله في الساعة الطيبة. خواله مقبلين عليه مسلمين عليه ومعاونينه. بهنا 5600 إن هي كثير في يستاهلها وإن هي شوي في عذرهم عليها. الحاضر يشوفه والغايب في عمله. فيها سلامتكم. تسلمون الله يحييكم مرحبا بكم وما جيتوبه والله يحييكم عداد السير يا مرحبا. منهج زين ينزف حبر الاقلامي متعود انه يحط مال ارقامي جادت حروف الشعر في حزتها في وجب الغالي تجي درهمه ماني معودها على المستهلك سجل عليها بصمتي وابهامي والقاف حضر والجزل قدامي الحق يكثر وتباها واطرح لين القبايل مثل ضلع زامي بين القبايل مثل ضلع زامي. مرحبا مثنية أهل الفخر من ماضي الأيام عزوة وفاء من كبر اليكابر وقفاتهم تشهد لها الأخصام وفي محفل الوافي سليل النادر اللي فعوله تستفز الهامي وعسى الفرح في كل وقت وعامي نسل الكريم اللي سجل أمجاده ما هو بحاجة مركز الإعلامي أفعاله تسطر وعلمه يذكر مواقفه شرق البلاد وشامي مواقفه شرق البلاد وشامي مثل ما هو بين الرفقه سامي نسل الشجيع معزب الطرقيه مواقفه تروي عطاش الضامي وانتو على درب الكرام الندر اكرام قوم من مقر اكرامي والختم صلى الله على اشرف خلقه شفيع الامه في النهار الحامي شفيع الامه في النهار الحامي. منهج زين ينزف حبر الاقلامي متعود انه يحط مال ارقامي جادت حروف الشعر في حزتها في وجب الغالي تجي درهمه ماني معاه. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام نظام تحية. الله يحييك. سلام طول عليك كيف؟ طيب. فيكم تمام. سلام طيب تمام هذيك. سلام فيك. سلام. طيب كيف انت؟ طيب ماجورين. الله يعافيك. ماجورين جميل. السلامة. بيت مبارك. حي الله منجا. الله يبقيكم. وش علمكم جان؟ والله عفاكم من صوبها لنا لحفلكم ذا المبروك ولا نرد الا يا مرحبا. وانتم علومكم. سلامتكم بلديكم ما جانا مسفر من الوجيه. اقل. عرس انت ابو عويض اللي كان يا وانتم منا يا السالم معذورنا عليها. ابشروا بي يا حزامي لي حان اللزام، احتضي وانتو هلا الطيب ورجال عندها، احتضي وانتو هلا الطيب ورجال عندها. يوم غيري ما درينا بقاعة من سما، يوم غيري ما درينا بقاعة من سما. يا ابني الله بيتكم يا زحازيح القروم، يا هل الوقفة والعز يا القوم العصاه، يا هل الوقفة والعز يا القوم العصاه. يا ذخرنا لا بدارات العلوم، انت شرواك تجمل ربعه واخوياه، انت شرواك تجمل ربعه واخوياه. حياتك من فوق الرجول مثلك وشرواك محتم بواصل مستوى، مثلك وشرواك محتم بواصل مستوى. مرحبا وعداد ملاحة بروق الغيوم، عد وبله لا تناثر مع كل اتجاه، وعد وبله لا تناثر مع كل اتجاه. ابشروا بي يا حزامي لي يا حان اللزوم، احتضي وانتو هلا الطيب ورجال عندها. يوم غيره ما درينا بقاعة من سما، مرحبا باهل المواقيت وكبار العزوم، النشامة كل منهم تاعنا من وفا. دام مثلك يحتضي طول الله في بقاه، طول الله في بقاه جمل وجهه. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام نبض. تحية. الله يبقيكم، خلنا نقرب منكم نسمعكم. بالله عليك. يلا حي. الله يبقى كيف انت يا سلم طفي كيف تفهم؟ سلام. سلم طفي كيف تفهم؟ باقي ماجورين. ماجورين والسلامة. اشحاكم جميعا بخير، اشحاكم؟ وش علمكم جان؟ عفاكم قصدنا الله وياكم ما بشم العلم. مرحبا. ايش علمكم زان؟ بلديكم ما جانا مسفر من الوجيه. ايش حالكم؟ خير ايش حالكم؟ صلوا على النبي. الرجال عرس والله يبني بيته وهناكم وانتم ناس اقوال اللي في الورقه. والله يبني بيتك ويوفقكم. العهد والسلام كل عطر النشامة على الطيب ارتوى، فعلهم جمل وصيته تلاقى الروى. كل منهم شيخ قوم يتعزوى، لا بدا الشان والفعل احتمى. ربعي اللي تنطح القوم وتفض الخصوم، ما حد منهم توخر ولا عاود وراه. كل منكم يعجب العين غالي ومحشوم، ينحسب دامه معرب وله وجه الوجاه. يا لعمي ما لطمت الخشوم، احرقت كبد العدو واخلفت سهم الرماه. جيت من نجران عاني علشان العموم، دعوة لبيتها وجيت محتاج الوصاه، دعوة لبيتها وجيت محتاج الوصاه. ابشروا بي يا حزامي لي حان اللزوم، احتضي وانتو هلا الطيب ورجال عندها، احتضي وانتو هلا الطيب ورجال عندها. يوم غيري ما درينا بقاعة من سما، يوم غيري ما درينا بقاعة من سما. يا ابني الله بيتكم يا زحازيح القروم، يا هل الوقفة والعز يا القوم العصاه، يا هل الوقفة والعز يا القوم العصاه. يا ذخرنا لا بدارات العلوم، انت شرواك تجمل ربعه واخوياه، انت شرواك تجمل ربعه واخوياه. مثلك وشرواك محتم بواصل مستوى، مثلك وشرواك محتم بواصل مستوى. مرحبا وعداد ملاحة بروق الغيوم، عد وبله لا تناثر مع كل اتجاه، وعد وبله لا تناثر مع كل اتجاه. ابشروا بي يا حزامي لي يا حان اللزوم، احتضي وانتو هلا الطيب ورجال عندها. كيف عبد سلم. كيف انت ابو فهد؟ طيب. واجرين جميعا. حالكم جميع. حالكم جميع. الله يعافيك. صلوا على النبي على الست. مبارك الله يبني بيته ان شاء الله يجعله في ساعة مباركة، هنا له معونة منا الاشرف. والعيال يعتذرون منكم مسافرين امهم بهنا معتمرين. الله يطول عمرك. المواقيت وكبار العزوم النشامة كل منهم تاعنا من وفا الطيب يدوم دام مثلك يحتضي طوال. الله يحييكم. كيف يا محمد؟ كيف يا فهدي؟ سلم. كيف كيف انت؟ كيف كيف؟ سلم. مجري. يا مرحبا. وش عندكم زان؟ الله يعافاك، بس يلا وياكم ما رد الله يعافاك. مرحبا. وش عندكم؟ سلامتكم ما جانا بس فرود الجيل. ابشروا بيا حزمي وانا عند اللزوم لاجل زيزوم المراجل والعيون الدها. اعذروني يا قبايل ترى ما فيه اللوم، اعتبر مدح الربعين وامي سلطره. كل ضيف عندنا نعتني به ومحشوم بالشحم والعود الازرق وفنجال هنا. مرحبا وعداد ما لاح بالرق الغيوم، عد وبل يروي القاع ويجمل سما. عد وبل يروي القاع ويجمل سما. مرحبا باللي تعلوا على رؤوس الرجوم، كل رجال يوصي ولا يبغى وصاه. اقبلوا ربعي هذا الشان في المحفل العموم، جات شوشه وصوت العزاوي في حماه. أصخر الأبيات وامدح مقاديم القروم، بالقصيد الوافي اللي يشد الانتباه. تعتلى صوت المساوم وبين مشترى، تعتلى صوت المساوم وبين مشترى. كل صوت جثلك بالمخالب تحمى. انت شيخ الفعل يوم العرب تبغى الختم، ما لها غير الختم والاسم ما شوره. يا ابني يا وهبة درب مع الطيب يدوم، واحد جمل بمع عمه وعز اخوياه. من خوالي لبدا به ردة العلوم، الزحل اهل الشدايد مطوعة العصا. من نواها علقت له لسانه في جماه. ولا العز سلال الخصم رسق من النشام لها وجه وجه. النسل يا ام العز يا ابن الفخر واهل السلوم، انشدوا تاريخكم وانشدوا كل الرواه. اعتلينا فوق وانتم تحاسبون النجوم، هي اللي ناويين تعتلي فوق السارة، هي اللي ناويين تعتلي فوق السارة. يا ابني يا وهبة درب مع الطيب يدوم، واحد جمل بمع عمه وعز اخوياه. ابشروا بيا حزمي وانا عند اللزوم، لاجل زيزوم المراجل والعيون الدها. اعذروني يا قبايل ترى ما فيه اللوم، اعتبر مدح الربعين وامي سلطره. كل ضيف عندنا نعتني به ومحشوم بالشحم والعود الازرق وفنجال هنا. مرحبا وعداد ما لاح بالرق الغيوم، عد وبل يروي القاع ويجمل سما. عد وبل يروي القاع ويجمل سما. مرحبا باللي تعلوا على رؤوس الرجوم، كل رجال يوصي ولا يبغى وصاه. اقبلوا ربعي هذا الشان في المحفل العموم، جات لا. سلمتوا. سلمت، طب الله فيك، كنت يا سلم. طيب. طفيك ولا تقدرون يا باقي. ومأجورين. الله يسلمك. وش حالكم؟ يعافيكم. وش عندكم جاء؟ علمنا عفاكم في الديرة اللي ما تجهلكم، على داعيكم ما تشوفون شر. مرحبا بكم. ولا منكم. سلامتكم بلديكم، ما انا بسفر من الجيه. طول عمرك، صل على محمد. عرستي بالصالح والله يا ابني بناك، ويبكرك الصيب الصالح، صبي ولا ولد الخيرة ما اختارها الله. انت وافي ومجمل مع اخوياك، دخلت مع الرجل باسم الجوال، ودخلت معهم باسم الهندي والبعيد من يوم. صل على النبي. وتجملت وجملتهم، اجتمعك اخوياك اللي تشوف وجيههم بمعونه ودعوه ومباركين. اما المعونه ب57 و300، وان قصت يزودها الوفا والمحبه والعيش والملح اللي بيننا. او فيها سلامتكم. الغايب اسمه في الورقه، ويعتذر منكم محمد عبد الله الدليم عذر خاص، وحمد بن صالح ابو عده، وفيها سلامتكم. يعني تسلمون، الله يحييكم، الله يطول عمركم. يا مرحبا. يا مرحبا ترحب من مئات لهم، ويرحب تراحب البطار الاسبال هلا، ومن اسحاب جاه ومن تبنت وراه شعوب، رعوده وبرقه تطح الليله كله، وبقيفان ما يذكر بطيب الفعل مهرب، سريح الذرايا مناع من الشمس في ظله، وبطول السلب الاثار ابو جرف والشاخور، اشغام الخصوم الغاوية زيدت القله، وحزام الظهر تشتد به للظروف ظروف، ضاع الطول والنالات والجود فعل له، وخوي الخوي ذي تشترى خوته بالوم، وسيع البنايد ما كان خاطره زله، وله وقفة نرقابها عاليات النوم، لا جار الدهر جدا وجاب الزمان خله، ونصيته على وضح النقا والعيون تشوف، وعينت قربا من يخاويه ما مله، وانا اقول قول وفعل ما في كلام يزوف، وفي الواجبه نلقاه لا ضاع والشله، وفالت لحقون القوم والشوف شاف الشوف، تكسه عظامه الارض يبين الذله، وسجل عواذب الخلا والسباع تحوم، وبان اللزوم الاحمر العين كف ولا الله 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 الله، ولا هرمز بما يعنى من الغامض بحروف، ويفهم وشعني جعل الانذال فد ولا، وسيف بهم اللي يهز علي بالسيوف، وانا له مثل ما هو عضيد عضيد له، وعيد الركايب لا ضغط عندهم بضيوف، بالترحيب يقبلها الشاحم واشكر الدله، وفي ختمها جزله. نحييكم على عشاء الليلة، والله ودنا نحن نضيفكم، ولكن والله نحن دارين ما انتم مطاوعين عليكم الله ومانه، ولا والله ان ودنا نحن نضيفكم كل بيكم، لا العاني ولا الخوي ولا البعيد ولا القريب. والله يحييكم على عشاء الليلة، يا مرحبا ومسهلا. على وطاك، على وطاك، والله يحييك. الله يحييكم.